السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في مدونة اقتصاد فوريو. اليوم غادي نشوفو إن شاء الله شنو هو لو بيلون. دونك في هذا الدرس غادي نشوفو شنو هو لو بيلون، دونك اون ديفينيسيون. من بعد غنشوفو واحد ليكزومبل على لو بيلون، غادي ندرسو لا ستركتور ديال لو بيلون، نشوفو العلاقة ما بين البيلون و لو ريزولتا، وغنشوفو واحد دو زابليكاسيون باش نفهمو مزيان كيفاش كنديتيرمينو لو ريزولتا ا بارتير دو بيلون. Donc, نبداو على بركة الله. Définition. Donc, le bilan est un tableau qui représente la situation patrimoniale de l'entreprise à un moment donné, généralement établi à la fin de chaque exercice comptable au 31 décembre. Donc, le bilan هو واحد le tableau اللي كيعطينا الحالة المالية ولا بمعنى آخر شنو كتملك الشركة. و le bilan عنده علاقة بالوقت، بمعنى هادشي علاش قلنا ان مومون دوني. هاد ان مومون دوني مهمة لأن لونتربريز ماشي واحد لونيتي ولا واحد لونتيتي ستاتيك، بمعنى أن لو بيلون ديال اليوم غادي يكون هو لو بيلون ديال العام الجاي وديال العام الآخر إلى آخره. لا، لونتربريز كل نهار كدير واحد المجموعة ديال العمليات. دونك لو بيلون مرتبط اش من نهار ولا اش من دات، اش من تاريخ درنا هاد لو بيلون. بمعنى انا لو بيلون ديال اليوم ماشي بالضروره غادي يكون هو لو بيلون ديال غدا، وماشي هو لو بيلون ديال من هنا شهر. كاين فلوس اللي دخلوا، فلوس خرجوا، الشركة باعت دي برودوي، شرات وحدين اخرين، تعاملات مع هادو، خدات كريدي الى اخره. دونك لو بيلون كيتبدل مع الوقت. هادشي علاش جينيرالمون كنديرو لو بيلون في لا فان ديال ليكزارسيس باش نشوفو شنو دارت الشركة. دونك لو باتريمون، شنو هو لو باتريمون؟ لو باتريمون ديال لونتربريز هي لونسومبل دي بيان corporel et incorporel, des droits, les créances, بمعنى شنو كتسال الشركة، et des obligations, les dettes, qui la caractérisent à une date donnée. شتو ديما كنهضروا على لا دات. دونك لو باتريمون هو معنى بسيط هو شنو كتملك الشركة، شنو كتملك حاليا، يعني شنو كاين تحت التصرف ديالها، زائد شنو داكشي اللي كتسال مثلا الكليان، مثلا باعت سلعة ومازال ما تخلصتش فيها، دونك خصنا نحسبو هذيك السلعة اللي ما تخلصتش فيها، لانه من بعد غادي تكون لا رونطري دارجون، وغادي نحسبو حتى لي ديت ديالها، يعني الديون اللي عليها، باش نعرفو بواحد الشكل واقعي غيال شنو هي لا سيتوياسيون باتريمونيال ديال لونتربريز. دونك نشوفو واحد ليكزومبل سامبل ديال لو بيلون. Donc, هذا le bilan de l'entreprise Alpha au 1er janvier 2013 se représente de la façon suivante. Donc, on a l'actif qui m'a كتشوفوا deux parties qui كينقسم لجوج ديال الأقسام، l'actif ou le passif. D'accord? Donc, la structure, donc le bilan est composé donc de deux parties, l'actif qui représente la destination ou l'emploi des ressources mises à la disposition de l'entreprise à une date précise. يعني أن هذا الأكتيف هو الموارد المالية اللي كاينة عند الانتربريز في ماذا تتجلى، يعني هذا المعنى هذا. هنايا لونتربريز ألفا عندها لو فون كوميرسيال كيساوي 200,000 درهم، عندها واحد لوكال مقر ديالها كيساوي 300,000 درهم، وعندها الموبيليو دو بيرو، لي بيرو الى اخره كيساوي 20,000 درهم. ماتيريال دو ترونسبور، دونك شفتو ما تملك داكشي اللي كتملك الشركه في ماذا يتجلى. دونك كيتجلى عندها واحد الفون كوميرسيال، عندها لوكال، عندها، دونك هذا هو الاكتيف. فهمتوا؟
كاين دونك غنشوفوا لا ستركتور ديال لاكتيف كيفاش دايره. دونك كاين عندنا لاكتيف موبيليزي. لاكتيف موبيليزي هو هذا، فوالا هو لاكتيف immobilisé. فيه لو فون كوميرسيال، لو لوكال، mobilier de bureau, matériel de transport. Donc شنو هو l'actif immobilisé؟ Donc l'actif immobilisé comprend les biens que possède l'entreprise destinés à être conservés durablement dans l'entreprise plus de 12 mois. Donc هاد الممتلكات اللي كيكونوا في l'actif immobilisé هادو ملي كيدخلوا لونتربريز يعني كيبقاو فيها لمده طويله، يعني على الاقل فوق 12 شهر، يعني فوق عام باش يتسموا ولا باش نكلاسيوهم في لاكتيف ايموبيليزي. كاين لاكتيف سيركولون. L'actif circulant, la classe 3, donc, il comprend les éléments faisant partie du cycle d'exploitation. Donc يجمع كاع العناصر او كاع لي بيان ولا الممتلكات ديال الشركه اللي كتستعملهم في النشاط العادي ديالها. يعني مثلا هنايا في لو بيلون ديالنا عندنا مارشانديز بقيمه 140 الف درهم. دونك لي مارشانديز هذا ستوك ديال المارشانديز، يعني هذا كتستعملو الشركه يوميا كتبيع وكتشري. دونك لاكتيف سيركولون كيجمع لي زيليمون qui font partie du cycle d'exploitation de l'entreprise. كاين عندنا لا troisième partie هي لا trésorerie active. شنو هي لا trésorerie active؟ comprend les disponibilités dont dispose l'entreprise. شنو هي disponibility؟ يعني اللي كاين تحت التصرف ديالها، يعني لي لا بنك يعني الرصيد ديالها، الرصيد المالي ديالها اللي كاين في البنكه، دونك كتصرف فيه وقت ما بغات، دونك كاين تحت يديها كما كنقول. دونك هادو هو لا تريزوري اكتيف. لا تريزوري اكتيف ما كايناش غير لا بنك، كاين مثلا حتى لا كيس. لا كيس يعني الفلوس اللي ليسبيس اللي عندها سور بلاس. كاين لا دوزيام بارتي ديال لو بيلون اللي هي le passif. Donc le passif définit les sources de fonds dont dispose l'entreprise à la date d'élaboration du bilan. هاد لو باسيف كيجمع الموارد الماليه، يعني منين جاو هاد الفلوس. احنا قبيله قلنا باللي في الاكتيف كاين الممتلكات، يعني الممتلكات اللي كتملكها الشركه، واني منين جاو هاد الممتلكات، دونك شنو هما الموارد الماليه اللي جاو منها. دونك هو لو باسيف. يعني مثلا هنا عندنا لو كابيتال. مثلا هنايا نفترضوا ان الفا هاد الشركه ولا لونتربريز الفا مثلا قدوها ولا اسسوها واحد 4 ديال الناس. دونك كل واحد فيهم جاب واحد لابار من عنده، كل واحد فيهم جاب واحد النصيب وجمعوا 650 الف درهم باش داروا الراس المال تاع هاد الشركه. الباقي اللي خاصهم في الحساب زادوه بواحد لومبران، بواحد الدين خداوه. مثلا نفرض انه خداوه من لا بنك بقيمه 220 الف درهم، هي اللي كاينه هنا. دونك لو باسيف كيكون il regroupe les éléments، يعني les sources de fonds، يعني مين جاو الفلوس. فهمنا؟ هاد الفلوس اللي تصرفوا الممتلكات دي بيان، مارشانديز، فون كوميرسيال، لوكال، موبيليي دو بيرو، ماتيريال ترونسبور اللي كاينين في لاكتيف. داكوغ؟ دونك هذا هو لو بيلون. نشوفو قبل ما نكملو نشوفو لو باسيف شنو فيه. دونك لو باسيف فيه لو فينانسمون بيرمانون، la classe 1. Il comprend les ressources dont dispose l'entreprise de manière permanente. بحال مثلا لي كابيتو بروبر. لي كابيتو بروبر او الراس المال كيدار يعني النهار الاول تاسست الشركه. دونك من اول نهار تاسست الشركه 20 سنه دائما كيبقى الكابيتال في لونتربريز في لو بيلون ديال الشركه. داكوغ؟ دونك هادو هما لي فينانسمون بيرمانون. كاين لو باسيف سيركولون. لو باسيف سيركولون عاوتاني regroupe toutes les sources liées au cycle d'exploitation. مثلا لا ديت فورنيسور، يعني انا لونتربريز يعني دائما هاد لو باسيف سيركولون و لاكتيف سيركولون عنده علاقه مع لو سيكل ديكسبلوطاسيون ديال لونتربريز، يعني علاقه مع النشاط العادي ديال الشركه. مثلا ان لونتربريز شرات سلعه من عند واحد الفورنيسور، يعني شركه اخرى شرات من عندها سلعه.
هاد السلعة اللي شرات الشركة ديالنا اللي هي في هاد ليكزومبل هي لونتربريز الفا ما خلصتهاش، دونك هي كريدي اولا هي ديت، يعني خداتها اكريدي بمعنى انه داين على الشركة، راه خدات سلعة ولكن مازال ما خلصتهاش. دونك فين كنكلاسيوها؟ كنكلاسيوها في لا ديت فورنيسور اللي كتكون اللي غادي تسجل في الباسيف سيركولون. علاش لا ديت فورنيسور عندها علاقة بلو سيكل ديكسبلوطاسيون، داكشي علاش كنكلاسيوها في لو باسيف سيركولون. لا troisième partie هي la trésorerie passif. Donc la trésorerie passif ensemble des soldes créditeurs remboursables à court terme. À court terme يعني في المدى القصير جدا، ولا المدى القصير يعني mois حتى 3 شهور، هذا هو من شهر حتى 3 شهور، هذا هو المدى القصير. مثلا نعطيكم مثال، مثلا الشركة بغات تشري سلعة، مثلا لونتربريز الفا في هذا المثال ديالنا حنا بغات تشري واحد السلعة وبغات تخلصها مثلا بشيك بنكار، ولا مثلا بغات تخلصها بلا بنك. يعني مثلا نفترضوا ان القيمة ديال السلعة هي 100,000 درهم، ولونتربريز في هذيك الوقت الرصيد ديالها في لا بنك هو غير 90,000 درهم، يعني خاصها واحد 10,000 درهم. ولكن لونتربريز ديجا عطات شيك للشركة الأخرى اللي باعت لها السلعة، عطاتها شيك بقيمة 100,000 درهم. دونك هذيك لونتربريز اللي خدات هذاك الشيك غادي تمشي لا بنك وغادي تحط لو شيك، ولا بنك غادي تعطيها 100,000 درهم كاملة، وهذيك 10,000 اللي ناقصة غادي تحسبها على الشركة ديالنا اللي هي الفا. دونك غادي يولي عندنا حنايا في الرصيد ديال الفا ناقص 10,000. دونك هذيك ناقص 10,000 غادي تمشي تسجل في لو باسيف، بالضبط في لا تريزوري باسيف. داكوغ، هادشي علاش قالوا لونسومبل دي سولد كريديتور رومبورسابل ا كور تيرم. داكوغ، نكملو. دونك مجموعة ديال الاستنتاجات. Le système comptable classe les emplois de l'actif par ordre de liquidité croissante et le passif par ordre d'exigibilité croissante. شنو هي la liquidité croissante؟ أولا la liquidité étant l'aptitude d'un bien ou d'une créance à être transformée en monnaie. كتفهموا يعني كتعرفوا شنو هي liquide؟ يعني فلوس، حبة، البينغا. داكوغ، غنرجعوا للبيلون باش نفهموا شنو هي لا ليكيديتي كرواسونت. يعني فوالا نرجعوا لهنا. دونك كنهضروا على لاكتيف. لاكتيف كيقول يعني الخصوصيه ديالو انه كيمتاز بهذاك المبدا ديال لا ليكيديتي كرواسونت، يعني ما حدنا هابطين من لو هو دي بيلون، يعني من لاكتيف موبيليزي لتحت حتى لا تريزوري اكتيف، الا والقابليه تاع ان هاد الممتلكات الا بغيتو تاع الشركه تحول الفلوس كتزاد. نشرح اكثر. مثلا نديرو مقارنه ما بين مثلا هاد اللوكال، ياك اللوكال ديال الشركه اللي هو مثلا واحد العماره كبيره، وما بين لا بنك من جهه. دونك شكون هو في نظركم اللي اكثر قابليه لانه يتحول الفلوس؟ يعني شكون هو اللي بلو ليكيد، الاكثر سيوله؟ الطبيعي هي لا بنك. دونك فهمتوا، ما حدنا هابطين الا والقابليه تاع انه هذيك لاكلا اولا هذاك لا روبريك ولا هذيك لا كلاس تولي ليكيد كتزاد اكثر. دونك هادشي علاش كنهضروا على لا ليكيديتي كرواسونت. نفس المثال ما بين مثلا المارشانديز، ستوك ديال المارشانديز، ولا بنك عاوتاني. ستوك دو مارشانديز، ملي كنقولوا ستوك بمعنى عندنا مجموعه ديال واحد لا كونتيتي ديال السلعه كاينه في الستوك. دونك هي مازال ما ولاتش فلوس، حنا مازال عاد غادي نبيعوها. دونك
الوقت ما بين هذاك الوقت فاش كاينه يعني كاينه السلعه في ستوك، وما بين الوقت فاش غادي تحول الفلوس كاينه واحد المده معينه. ولكن بالنسبه لا بنك الفلوس اصلا واجدين، يعني كناخذهم في البلاصه. هادشي علاش عاوتاني راه لا بنك اكثر ليكيديتي من لو ستوك مارشانديز. دونك فهمتوا دابا لاكتيف من لو هو حتى لو با ما حدنايا هابطين، ولا ليكيديتي كتزاد كتولي كرواسونت. هادشي علاش هضروا على لا ليكيديتي كرواسونت. داكوغ؟ دونك هادي هي لا ليكيديتي كرواسونت. نرجعو نعاودو نقراوها مزيان. La liquidité étant l'aptitude d'un bien ou d'une créance à être transformé en monnaie. Les biens les moins liquides sont classés en haut, tels que frais de constitution, les terrains, les constructions, le matériel, le fonds commercial, etc. Les créances et les stocks sont classés ensuite, et les biens les plus liquides sont classés en bas du bilan, tels que banque et caisse. D'accord? فهمنا دابا مزيان. نمشيو دابا نشوفو لو باسيف. لو باسيف كيقول لو باسيف est classé par ordre d'exigibilité croissant. شنو هي l'exigibilité? L'exigibilité étant la date qui sépare une dette du moment de sa naissance au moment de son remboursement. يعني l'échéance ديال يعني الأجل ديال واحد الدين. كل ما كنا في الهو يعني في الفوق ديال الباسيف، يعني في القمة ديال الباسيف، يعني في لي فينونسمون بيرمانون، الا والاجل ديال هذيك لا ديت كيكون كبير. نعطيكم مثال. الا خديتو دابا البلان كونطابل ومشيتو لو بيلان ومشيتو بالضبط لو باسيف وشفتو لا ديت دو فينونسمون، هذيك لا ديت دو فينونسمون مثلا انا لونتربريز خدات واحد القرض كبير من عند لا بنك. دونك غالبا ملي كتاخذ لونتربريز قرض من عند لا بنك، قرض مثلا بمليون ديال الدرهم، ما كتخلصوش في يومين، ما كتردوش في يومين، كتردو مثلا على 10 سنين 20 عام. ولكن الا زدنا هبطنا لتحت، هبطنا شويه لو باسيف سيركولون، شوفوا مزيان كنا في الاول في لو فينونسمون في لي فينونسمون بيرمانون باردون، ومن بعد هبطنا لو باسيف سيركولون. دونك لو باسيف سيركولون كاين مثلا لا ديت فورنيسور. لا ديت فورنيسور هو ملي كان كما قلنا قبيله، ملي كنشريو سلعه من عند شي شركه اخرى ولا من شي اونتربريز اخرى ومازال ما خلصناهاش، دونك كتعتبر دين علينا، ولكن الاجل فاش غادي نردوها غالبا ما كيفوتش 3 شهور. دونك 3 شهور ماشي هي 10 سنين و20 عام. دونك غادي وكتهبط. Constat تاني. Donc, le bilan décrit de deux façons différentes les mêmes richesses, c'est-à-dire que les richesses qui se trouvent au passif sont représentées autrement dans l'actif, d'où l'égalité. Donc, شنو قلنا قبيله؟ قلنا أن le passif فيه les sources de financement، يعني منين جاو، يعني الشركة منين جاوها الفلوس ولا منين جاوها الفينونسمون باش خدات هاد الممتلكات اللي عندها في لاكتيف. دونك إلا كانوا الفلوس جاو من لو باسيف ومشاو لاكتيف، بمعنى طبيعي أن لاكتيف ولا لو توتال ديال لاكتيف غادي يساوي لو توتال ديال الباسيف. دونك هادي هي تاني قاعدة، أن دائما في لو بيلون لو توتال اكتيف خصو يساوي لو توتال باسيف. إلا ما لقيتوش ليغاليتي عرفوا راه درتو خطأ فشي بلاصة. دونك هي هادي توتال اكتيف إيغال توتال باسيف. نشوفوا دابا العلاقه ما بين لو بيلون اي لو ريزولتا. لو ريزولتا يعني النتيجه اللي دارت لونتربريز، شنو دارت باش ربح ولا خساره ولا. دونك à la fin d'un exercice comptable, après plusieurs retraitements faits par l'entreprise, le bilan fait apparaître une différence entre le total actif et le total passif. Cette différence correspond à un résultat réalisé par l'entreprise qui peut être bénéfice ou perte. يعني بدينا ليكزيرسيس، يلاه بدينا العام، لونتربريز حطات لي بيلون ديالها في لو 1er جانفيي ان
من هنا حتى يسالي العام، يعني في لو 31/12، يعني في 31 في الشهر، في شهر 12 من عام مثلا 2012، إلا اعتبرنا أنا لو بيلون دوفيرتور ولا لو بيلون باش بدات لونتربريز هو لو بيلون ديال لو 1 جونفي 2012. في لو 31/12 2012 غادي تشوف الشركة شنو دارت، يعني عام كامل راه باعت وشرات وبزاف ديال العمليات دارتهم. دونك في الاخير غادي نشوفوا شنو درنا، واش ربحنا ولا خسرنا. شنو كنديرو؟ كنحسبوا لو توتال اكتيف وكنحسبوا لو توتال باسيف. كناخدو لو توتال اكتيف كنقصو منه لو توتال باسيف. الا كان عندنا واحد لو ريزولتا بوزيتيف راه درنا ربح، الا كان لو ريزولتا نيجاتيف راه خساره، اون بيرت. بمعنى انا ملي كيكون لو توتال اكتيف كبر من لو توتال باسيف، سيتادير يا ان بينيفيس، ربح. ملي كيكون العكس، لو توتال اكتيف صغر من لو توتال باسيف، كتولي عندنا خساره، اون بيرت. تفهمنا؟ نشوفوا دابا واحد لابليكاسيون. دونك هاد لابليكاسيون الاولى غادي توريكم غير كيفاش تعمروا الطابلو، كيفاش تعمروا الطابلو ديال البيلون. دونك غالبا ليكزارسيس كيكون بحال هكا، كيقول au 1er janvier 2012 مثلا les éléments du bilan de la société Alpha sont les suivants. يعني كيعطيوك les éléments ديال البيلون هما كاملين، انت كيخصك تعرف تكلاسيهم كل واحد في بلاصتو. هذا غادي يكون في لاكتيف موبيليزي، هذا لاكتيف سيركولون، هذا وفي الاخر كتحسب. ولكن كون تيقن انه دائما لو توتال اكتيف كيخصو يساوي لو توتال باسيف. دونك travail à faire: établir le bilan d'ouverture de l'entreprise Alpha. لو بيلون دوفيرتور هو لو بيلون باش كتبدا العام، يعني دائما لو بيلون دوفيرتور كيكون في لو 1er جونفي ان. داكوغ؟ دونك لا كوريكسيون هي هادي. شنو درنا؟ شوفوا كونستركسيون فين كتكون؟ الكونستركسيون يعني المنشآت، البنايات اللي كاينه عند لونتربريز. هذا واحد لو بيان اللي كيكون في لونتربريز اكثر من 12 شهر. يعني لونتربريز مثلا ملي كتبني واحد اللوكال ولا واحد الديبو ولا اوزين ولا شي حاجه بحال هكا، ما كتبنيهاش اليوم والغد ليه غادي تبيعها ولا غادي تريبها وتعاود تبني وحده اخرى، ولا كتبنيها اليوم وكتوقع انها غادي تبقى 10 سنين 20 عام، حياه الشركه كامله كاع. دونك هذا اكتيف ايموبيليزي، دونك غادي نكلاسيو في الاكتيف ايموبيليزي. دونك هكذا كديروا وكتكلاسيو هاد لي زيليمون كل واحد في بلاصتو. دونك في الاخير غادي تعطيكم هاد النتيجه هادي. نشوفوا دابا جوج ديال لي زابليكاسيون اللي غادي يبينوا العلاقه ما بين لو بيلون و لو ريزولتا. الاول غادي نلقاوه خساره والثاني غادي نلقاوه ربح، بينيفيس. دونك لابليكاسيون الاولى هذا دابا شوفوا امتى كنقلبوا على لو ريزولتا، يعني واش ربح ولا خساره، حتى لا فان ديال ليكزارسيس، حتى لو 31/12. Donc au 31/12/2012 les éléments du bilan de la société Alpha sont les suivants. Donc هما هادو المعطيات اللي تعطاونا، اللي مطلوب منا هو ديتيرميني لو ريزولتا دو لونتربريز Alpha au 31/12/2012. يعني دوزنا عام، الشركه من بعد عام بغات تعرف شنو دارت، واش ربحات ولا خسرات. دونك شنو كنديرو؟ كنجمعو عاوتاني كاع لي زيليمون ديال لاكتيف، كنجمعوهم بوحدهم، كنجمعو كاع لي زيليمون ديال الباسيف بوحدهم، وكنديرو لاكتيف موان لو باسيف، لو توتال اكتيف ناقص لو توتال باسيف، وكنشوفو شحال عطانا. الا كان عطانا ان سيني بوزيتيف راه بينيفيس، عطانا ان سيني نيجاتيف راه خساره. دونك في هاد الحاله هادي عندنا شنو عطانا ناقص 540,000، دونك طبيعي خساره. دونك شنو كنديرو؟ كنكلاسيو لي زيليمون كل واحد في بلاصتو، و هاد لا بيرت كنسجلوها هنايا في بلاصتها
نورمالمون هي لي كابيتو، هي لي فينونسمون بيرمانون، لي كابيتو بروبر. دونك كيكون عندنا لو كابيتال تحت منو لي ريزيرف، من بعد لو ريزولتا. دونك لو ريزولتا هنا هو ناقص 540 ألف. علاش؟ باش دائما يعطينا ليغاليتي. بلاتي نقاد هذا مزيان، فوالا باش يبان، فوالا هنا كيبان مزيان. دونك باش تبقى عندنا ليغاليتي دائما ما بين لو توتال اكتيف ولو توتال باسيف، هنايا في لي بيرت خصنا نزيدو لا بيرت هي ناقص 540. دونك كنحسب 700 ألف زائد 350 ألف زائد 190 ألف ناقص 540 ألف باش تعطينا 900 ألف اللي غادي تعطينا ليغاليتي ما بين لو توتال اكتيف ولو توتال باسيف. نشوفو دابا ليكزارسيس الثاني. في هاد ليكزارسيس هذا غادي تلقاو ان ريزولتا بوزيتيف، دونك ان بينيفيس. دونك عاوتاني تعطاكم لي زيليمون كاملين والمطلوب هو تحسبوا لو ريزولتا. شنو كنديرو؟ كنجمعوا لو توتال اكتيف وكنقصوا منو لو توتال باسيف ونشوفوا شحال غادي يعطينا. في هاد الحاله هادي لو توتال اكتيف موان لو توتال باسيف عطانا زائد 460 ألف، بمعنى ان بينيفيس. ان بينيفيس كنسجلوه في بلاصتو بواحد لو سين بلس زائد 460 ألف. دونك المجموع هو 1,700,000. دائما كما كتشوفوا ليغاليتي ما بين لو توتال اكتيف ولو توتال باسيف. دونك كان هذا هو لو كور على لو بيلون. كنتمنى انه يكون بسيط وفهمتوه مزيان. ما تنساوش الا بغيتو لو كور تيليشارجيوه، مشيو البلوغ اقتصاد فور يو. حاجه اخرى، كاين هنا وجدت لكم واحد لو بيلون في الاكسل اللي حتى هو تقدروا تيليشارجيوه من البلوغ. هذا واحد لو بيلون فوالا فيه لاكتيف و لو باسيف. دونك هو بروغرامي ديجا. دونك يعني يعني تقدروا غير المطلوب منكم هو غير تحطوا لي فالور، يعني تحطوا القيم. مثلا هنا لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور كيساويو 500. دونك كنحطهم، دونك اوتوماتيكمون كيتحسبوا في التوتال. كنزيد عليهم لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل مثلا 500 اخرى. دونك كتعطينا في المجموع 1000. دونك هذا غادي يسهل عليكم الحساب ديال لو بيلون. دونك تقدروا غير تزيدوا غير تحطوا لي فالور لي توتو ولا المجموع غادي تعطيكم بشكل اوتوماتيكي. دونك ما تنساوش تزورونا كذلك على صفحتنا على الفيسبوك كور ديكونومي اون فيديو. وإلا عجبتكم لا فيديو او لا الا ما فهمتوش شي حاجه تقدروا تخليو كومونتير، تعليق بسيط، ومن بعد غادي نجاوبكم على التساؤل ديالكم. دونك كان هذا هو الدرس ديال لو بيلون. كنتمنى انه يكون عجبكم، والسلام عليكم.